اخوان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جمعه مباركه. في هذا الفيديو القصير غادي نوصل واحد الرسالة خفيفة بالنسبة للناس اللي بغاو يوصلوا في حياتهم، يعني بغاو يديروا فلوس. فداك الشيء راه ما كيجيش من السما. راه الا ما ضربتيش كرفي وما ضربتيش تماره وما استثمرتيش الوقت ديالك والجهد ديالك وفي صحتك، راه ما عنديش داكشي. داكشي ما كيجيش من السما. على الاقل خص تضرب واحد 5 سنين ولا 10 سنين عاد كيبداو يبانوا الثمار ديال داكشي، surtout في المغرب. يعني باش دير ال minimum على الاقل، يعني باش دير غير l'appartement ولا voiture و fonds de commerce ديالك، يعني المحل ديالك، خاصك على الاقل واحد 10 سنين ولا 15 عام. هادو كندوي على الناس، فهمتي، اللي كيبنيو داكشي بيدهم بدراعهم. ما كندويش على شي واحد اللي وارث ولا اللي خلى ليه با شي محل ولا على الاقل خلى ليه شي projet. انا كندوي على الناس اللي كيجيو كيلقاو 0 درهم، يعني ما عندهم حتى شي حاجه، يعني كيبداو à zéro، يعني كيبقى يضرب الكرفي. يعني خصو يصبر واحد 5 سنين ولا 10 سنين ولا 15 عام، هذيك الساعة غاد كيوقف على رجليه وكيدير projet ديالو وكيسخر لله. donc رساله، الله يعاون الجميع والله يسخر الامور للجميع. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.